وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. صدق الله العلي العظيم. اللهم إني أسألك من بهائك بأبها وكل بهائك بهي. اللهم إني أسألك ببهائك كله
اللهم إني أسألك من جمالك بأجمله، وكل جمالك جميل. اللهم إني أسألك بجمالك كله. اللهم إني أسألك من جلالك بأجله، وكل جلالك جليل. اللهم إني أسألك بجلالك كله. اللهم إني أسألك من عظمتك بأعظمها، وكل عظمتك عظيمة. اللهم إني أسألك بعظمتك كلها. اللهم إني أسألك من نورك بأنوره، وكل نورك نير. اللهم إني أسألك بنورك كله. اللهم إني أسألك من رحمتك بأوسعها، وكل رحمتك واسعة. اللهم إني أسألك برحمتك كلها. اللهم إني أسألك من كلماتك بأتمها، وكل كلماتك تامة. اللهم إني أسألك بكلماتك كلها. اللهم إني أسألك من كمالك بأكمله، وكل كمالك كامل. اللهم إني أسألك بكمالك كله. اللهم إني أسألك من أسمائك بأكبرها، وكل أسمائك كبيرة. اللهم إني أسألك بأسمائك كلها. اللهم إني أسألك من عزتك بأعزها، وكل عزتك عزيزة. اللهم إني أسألك بعزتك كلها. اللهم إني أسألك من مشيئتك بأمضاها، وكل مشيئتك ماضية. اللهم إني أسألك بمشيئتك كلها. اللهم إني أسألك من قدرتك بالقدرة التي استطلت بها على كل شيء، وكل قدرتك مستطيلة. اللهم إني أسألك بقدرتك كلها. اللهم إني أسألك من علمك بأنفذه، وكل علمك نافذ. اللهم إني أسألك بعلمك كله. اللهم إني أسألك من قولك بأرضاه، وكل قولك رضي. اللهم إني أسألك بقولك كله. اللهم إني أسألك من مسائلك بأحبها إليك، وكل مسائلك إليك حبيب. اللهم إني أسألك بمسائلك كلها.
اللهم إني أسألك من شرفك بأشرفه وكل شرفك شريف. اللهم إني أسألك بشرفك كله. اللهم إني أسألك من سلطانك بأدومه وكل سلطانك دائم. اللهم إني أسألك بسلطانك كله. اللهم إني أسألك من ملكك بأفخره وكل ملكك فاخر. اللهم إني أسألك بملكك كله. اللهم إني أسألك من علوك بأعلاه وكل علوك عال. اللهم إني أسألك بعلوك كله. اللهم إني أسألك من منك بأقدمه وكل منك قديم. اللهم إني أسألك بمنك كله. اللهم إني أسألك من آياتك بأكرمها وكل آياتك كريمة. اللهم إني أسألك بآياتك كلها. اللهم إني أسألك بما أنت فيه من الشأن والجبروت، وأسألك بكل شأن وحدها وجبروت وحدها. اللهم إني أسألك بما تجيبني به حين أسألك، فاجبني يا الله. يا ربي هذا مقام من لاذ بك واستجار بكرمك، وألف إحسانك ونعمك، وأنت الجواد الذي لا يضيق عفوك. اشرب الماء وعجل، إنه ماء مباح. اشرب الماء هنيئا قبل أن يأتي الصباح. نسأل المنان فضلا من لدنه للأنام أن يوفق كل عبد للصيام والقيام، كي نعظم خير شهر بسمو واحترام. قد دعانا خير رب كضيوف مكرمين يا الله. يا الله. يا الله. لا تشرب، لا
تشرب لا تشرب نامت العيون وعلت النجوم وأنت الملك الحي القيوم غلقت الملوك أبوابها وقامت عليها حراسها غلقت الملوك أبوابها وقامت عليها حراسها وبابك مفتوح للسائلين جئتك لتنظر إلي برحمتك يا أرحم الراحمين يا من يجيب دعاء المضطر في الظلم يا كاشف الضر والبلوى مع السقم أدعوك رب دعاء قد أمرت به فارحم بكائي بحق البيت والحرم إن كان عفوك لا يرجوه ذو سرف إن كان عفوك لا يرجوه ذو سرف فمن يجود على العاصين بالنعم جئتك لتغفر لي وترحمني ومما روي عن زين العابدين عليه السلام وتريني وجه جدي محمد صلى الله عليه وآله في عرصات القيامة وعزتك وجلالك ما أردت بمعصيتي مخالفتك وما عصيتك إذ عصيتك وأنا بك شاك ولا بنا ولا بنكالك جاهلون ولا لعقوبتك متعرض
ولكن سولت لي نفسي وأعانني على ذلك سترك المرخى به علي. فأنا الآن من عذابك من يستنقذني، وبحبل من أعتصم إن قطعت حبلك عني. فسوأتاه غدا من الوقوف بين يديك، إذا قيل للمخفين جوزوا وللمثقلين حطوا، أمع المخفين جوز أم مع المثقلين أحوط. ويلي كلما طال عمري كثرت خطاياي، ولم أتوب أما آن لي أن أستحي من ربي. أتحرقني بالنار يا غاية المنى، فأين رجائي ثم أين محبتي؟ أتيتك بأعمال قباح ردية، وما في الورى خلق جناك جنايتي. سبحانك تعصى كأنك لا ترى، وتحلم كأنك لم تعص، تتودد إلى خلقك بحسن الصنيع، كأن بك الحاجة إليهم، وأنت يا سيدي الغني عنهم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم بحق محمد وآل محمد آمنا يوم الفزع الأكبر، يوم يقوم الناس لرب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن محمدًا رسول الله. صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن عليا ولي الله. صلوات الله وسلامه عليه. أشهد أن مولانا عليا أمير المؤمنين وأبناءه المعصومين حجج الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على خير العمل. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
سبحان الله كما ينبغي لله، والحمد لله كما ينبغي لله، ولا إله إلا الله كما ينبغي لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وصلى الله على محمد وأهل بيته النبي الأمي، وعلى جميع المرسلين والنبيين حتى يرضى الله. أعددت لكل قول لا إله إلا الله، ولكل هم وغم ما شاء الله، ولكل نعمة الحمد لله، ولكل رخاء الشكر لله، ولكل عجوبة سبحان الله، ولكل ذنب أستغفر الله، ولكل مصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون، ولكل ضيق حسبي الله، ولكل قضاء وقدر توكلت على الله، ولكل عدو اعتصمت بالله، ولكل طاعة ومعصية لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد، وارنا الطلعة الرشيدة والغرة الحميدة، واكح الناظر بنظرة مني إليه. اللهم كن صلواتك عليه وعلى آبائه وفي كل ساعة وليا وقائدا ودليلا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه. اللهم اقض حوائج المحتاجين، يسر أمورهم، اشف مريضهم، إلى أرواح أمواتهم والشهداء السعداء. رحم الله من قرأ سورة الفاتحة تسبقها الصلاة على محمد وآل محمد.